البدوية عزيزه وغاليه، عبدو سلاوي عزيز وغالي. اجي تعرف اش واقع عزيز. سالينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز داخل وخارج ارض الوطن، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية والامور ديالكم يسرا باذن الله. وحنا في العشر الاواخر من رمضان اللي هي العشر ديال العتق من النار. يا ربي تقبل منا صالح الاعمال والصيام والقيام ويتجاوز على السيئات ديالنا. خوتي، قبل ما نبدا في هذا الفيديو هذا بغيت نوجه لكم واحد النداء، كنتمنى انكم تكملوا هذا الفيديو حتى الاخير. كنتمنى صادق من القلب ديالي انكم تكملوا هذا الفيديو حتى الاخر، لانني عام وانا مبعد من اليوتيوب، عام وانا في غيبوبة، عام وانا مخلي اليوتيوب كما هو، وملي رجعت لقيته كما هو، وغادي نرجع للغيبوبه ديالي. تخيل ان شي واحد كان ناعس وفاق وقال كون بقيت ناعس، هو انا. رسالة الناعمة البدوية، رسالة لولدها في الغربة، رسالة لعبد السلاوي، رسالة لدريس تعرف اش واقع، ومجموعة من القنوات. امي ناعمة البدوية، الله يفرج عليك والله يطلق سراح مريم، وكذلك اخونا زهير اللي افتقدناه بزاف صراحة، افتقدنا زهير في هذه المرحلة هذه، وكذلك الاخ منعم وزياد، الله يطلق سراحهم والله يفرج عليهم في هذا رمضان هذا، وكنتمنى ان المغاربة يدعيو معاهم. امي ناعمة البدوية، ملي كنقول لكم امي ناعمة البدوية كنعتبروك الام ديالنا، كنعتبروك الام ديالنا. علاش؟ لان بغيناك على الخير، وكيف ما كتعرفي على الخباب دائما ما عندوش مع ال double face، ومن زمان كيقولها انا مع قناتي ومع راسي ومع داكشي اللي كيملي عليا الضمير ديالي. عمرني ما تسنيت شي واحد يقول لي اشنو نقول، ولا شي واحد يقول لي اشنو خاصك تقول اشنو ما خاصكش تقول. والدليل ان مجموعة من الملفات كنختلف مع مجموعة من الاصدقاء، كنختلف معاهم وكيبقاو اصدقاء ديالي، كيتواصلوا معايا وكنتواصل معاهم، وحنا مختلفين في واحد الملف، هما كيدافعوا على طرف وانا كندافع على طرف، ما كنعاير لهم والديهم، ما كيتجرؤوش يعايروا لي والدي. علاش؟ لان احترم تحترم. كنختلف معاهم في ملفات كبيرة، ولكن ملي كنطيحوا في واحد الملف كنقدروا نتلاقاو فيه. وعمرني ما اختلفت مع شي واحد تثبت انا وياه، كنختلفوا. كنامن دائما بمبدا الاختلاف في الود لا يفسد الاختلاف في الراي لا يفسد الود القضية. الوحيد اللي كنقولها دائما انني عمرني ما ندير يدي في يدو وعمرني ما نسامح انا وياه هو الجمعاوي، لان دمر الاسر وكان السبب ديال شلل مجموعة من العائلات. المهم هذا ماشي بيت القصيد، كيف ما قلت لكم اخر live او عفوا اخر فيديو في هذا النطاق هذا، وغادي نرجع للغيبوبه ديالي، او حتى لا بقيت في اليوتيوب غادي نبقى في واحد المحيط اللي لا علاقة لي بهذا الشيء كامل. علاش؟ امي ناعمة البدوية، عبدو السلاوي الا غلط كيبقى ولدك. عبدو السلاوي الا غلط، حتى الا غلط، حتى انا ما عرفتش الفيلم اشنو فيه، عبدو السلاوي كيبقى خونا وصديقنا وحبيبنا، وشفنا شحال تغاوش، وشفنا شحال تخاصم، وشفنا شحال تسب، وشفنا شحال تعاير. حتى الا غلط في حقك امي ناعمة البدوية كيبقى ولدك، غتهزيه وتضربيه وما تخليش اللي ضربو، غتهزيه تضربيه وتصبنيه بينك وبينه وما تخليش اللي ضربو. اجي تعرف اش واقع دريس، انت صديق رغم اختلافنا في مجموعة من الملفات وتطابق ديالنا مجموعة من الملفات، ما بغيتش نوصلوا لهذا الشيء، ما بغيتش انت وعبدو اللي كنتو صحاب في واحد الوقت تخرجوا تضربوا في بعضياتكم وتطحنوا في بعضياتكم. ولد البدوية اللي في الغربة، انت البارح ما عجبنيش الحال انك تخلي البدوية تخرج على السيطرة باش تقول على ولدك رجليه خانزين، ماشي ديالك البدوية هذه. نعيمه البدوية ماشي ال niveau انك تخرجي تقول لواحد رجليك خانزين. نعيمه البدوية دائما كنقولها لك، راه عمرك ما تشوفي مني المجاملة، واللي ما عارفينوش الناس كنتمنى انهم يعرفوه في هذا الفيديو، ان اول واحد دخل المنزل ديالك اكثر من 5 سنين هذه هو العبد ربي، خارج مع 3 الصباح من الدار البيضاء ومركب معايا مرتي حدايا ولادي ورايا اللور، وغاديين عندك وما عارفينش فين غاديين، غاديين في سفينة الله عز وجل، وربي سبحانه وتعالى حقق لنا المراد ومشينا وتلاقينا معاك وكبرتي بينا، الله يكبر بك ورحبتي بينا. لهذا رجاء عبدو السلاوي حبس بركة، نعيمه البدوية بركة، عقلوا على الخبز اللي تشاركتو، عقلوا على الطعام اللي تشاركتو، عقلوا على الفراش اللي تشاركتو، بركة بركة بركة. رولينا الشوهه، بركة ولينا اضحوكه، اليوم غدا نعايرك وغدا تتعايرني. دريس حبس، دريس اجي تعرف اش واقع، كنسميك حبس بركة. الا كانت بيناتنا واحد الاحترام وواحد المودة حبس بركة. عبدو السلاوي الا كانت بيناتنا واحد المودة وواحد الاحترام واحد الصداقة بيناتنا حبس بركة. سالينا، ما بغاتكش ما بغيتيهاش سالينا، ما تدافع عليها ما تدافع عليك. والاكثر من هذا البدوية ما باغاتش شي واحد يدافع عليها، البدوية قانتها كاملة كتساوينا حنا كاملين. باش تعرفوا القناة ديال البدوية كاملة كتساوينا حنا كاملين. اذا ما عجبكش واحد الاتجاه، صافي سير الاتجاه الاخر، ما تضر، ما تعاير، ما تسب، ما والو. حنا في العشر الاواخر، العشق من النار. وبالله عليكم، بمناسبة العشر الاواخر، ولد البدوية اللي في الغربه، سمعتم انا حتى انا كنت عام وانا غايب. الا كنتي وقيلا اول مرة غتشوفني، انا راه كنت من الناس القدام. فينك حسن officiel؟ فينك رشيد بلو؟ وزيد وزيد وزيد، مجموعة من القنوات اللي كانوا معنا الاوائل، قنوات الاوائل. والحمد لله والشكر لله، عمر والدينا ما تسبوا في اليوتيوب، عمر والدينا ما تعايروا في اليوتيوب. علاش؟ مش حيت انا انسان كبير ولا انسان شي حاجه، لا، حيت ما كنطيحش من الانسان، كنامن باحترام تحترم. وحتى الا بغيت ننتقد شي واحد، كنتقدو بالاداب، كنتقدو بالاحترام، كنتقدو داك الشيء اللي فيه، وما كنسببش ليه المشاكل مع الاهل ديالو، وما كنعايرش ليه والديه. وعمركم ما تلقاو الخباب عاير شي واحد لوالديه او قلل او خسر الهضرة او طيح الحزام لتحت. علاش؟ لان اول كنخاف من الله عز وجل، اول حاجة كنخاف من الله عز وجل. ثاني حاجه، ملي كندير الفيديو كنديرو ولادي حدايا. علاش؟ الا كنت انا غنقول واحد، كنعطي واحد النقطة سيئه لولادي، غداش غنقول لهم؟ لهذا رجاء رجاء راجعوا نفوسكم، رجاء راجعوا نفوسكم. ولد البدويه، ما عجبنيش الحال البارح من البدوية كتقول السيد سباطك خانز. على الاقل داخل دارها قول لها لا البدويه، ماشي هذا هو ال niveau، ما غنطيحوش في هذا الشيء، انت كبير على هذا الشيء، انت ما غتوصليش هذا الشيء. وكنتي ولدها بصح. وانا اصلا ملي قالوا لي الناس عليك ودخلت عندك، ملي شتي كتعير الدين الاسلامي ديالنا، كتسب لينا الدين ديالنا، كتقذف لينا الدين ديالنا، خرجت وعمري ما دخلت نتفرج فيك. علاش؟ لانك عايرتي لينا الدين ديالنا. كيفاش غادي ندخل نتفرج فيك؟ لا بالزوين ولا بالخايب. وكيفاش غادي ندخل نعطيك نصيحة ولا ما نعطيكش نصيحة وانت عايرتي الدين، الدين اللي جدودنا وجدود جدودنا ماتوا عليه باش ينشروا رايه الاسلام، وانت كتعاير الدين بواحد الطريقه. كنتي منفعل، برد حتى تسالي وخرج وعطي الناس اللي عطاوك بطريقة ما يرضي الله. اما باش تخرج تعاير الدين الاسلامي، انا ما نقولش ظلمتيهم ولا ظلموك، ذنوبكم تفرقوهم. انا كنهضر على الطريقة باش خرجتي في واحد الفيديو، وشوف سبحان الله العظيم، الناس صيفطوا لي هذاك الفيديو، الطريقة باش خرجتي وسبيتي الدين ما مقبولاش ومرفوضه بتاتا. ارجع للبدويه، البدويه، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، بركه، راعوا الطعام، كلا الطعام في داركم، صافي سالينا. الا غلط كيبقى ولدك. ملي كتقولي ولدي راه ولدي، يا ما قلتي ولدي قرواط، ولدي كذا، ولدي ديالي، ولدي ديالي، سلاوي ديالي. اليوم لا، ما نبقاوش نخليو الناس باش يعايرونا، راه ولينا اضحوكه، ولينا الشوهه. وكنوعدكم وعد الشرف، وعد الاحرار. وكتعرفوا الخباب عنده كلمة وحده، عمركم بقيتوا غتشوفوني غنهضر في هذا الموضوع ولا في هذا المحيط هذا، لا بالخايب لا بالزين. عمركم ما غتشوفوني كنهضر في هذا الملف هذا، لا بالخايب لا بالزين. سالينا الهضرة وحدي هنا. علاش؟ لان صافي بركه، عينا عينا. البدوية عزيزه وغاليه، عبدو سلاوي عزيز وغالي. اجي تعرف اش وقع عزيز، سالينا.